الكرام وزملائي الطلبة والحفل الكريم، أحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، يطيب شذاها مسكا وريحانا. وأساتذتنا الكرام وزملائي الطلبة والحفل الكريم، أحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه السلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا والسلام عليكم، أهلا وسهلا والسلام عليكم. ضيفنا ما أجمل الدنيا بكم، ضيفنا ما أجمل الدنيا بكم، لا تذبح الدنيا وفيها أنتم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في صرح من صروح العلم والمعرفة في رحاب جامعة سراج العلوم السلفية جندال والنيبال، التي تعتبر أكبر وأقدم جامعة إسلامية على مستوى الدولة، تعتني بدراسة العلوم الشرعية والعلوم العصرية. فقضت أكثر من 100 سنة في تربية أبناء المسلمين من جميع مناطق نيبال شرقا وغربا. كما أفيدكم بأن جامعتنا الحبيبة هي الجامعة الوحيدة في نيبال يتخرج فيها الطلاب بمرحلتي العالمية والفضيلة، ثم يلتحقون بإحدى الجامعات السعودية الحبيبة. ضيفنا الكريم، حللتم أهلا ووديتم سهلا، أحديكم سلاما. لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعل الملح الأجاد أرضا فراتا وسلسبيلا. ضيفنا المحترم، لقد أضاءت المصابيح وبردت الأصافير فرحة بمجيئكم، وتمايلت الورود بالبد والفرح بحضوركم الكريم. فمرحبا بكم ضيفا وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. فتحييكم جامعتنا الميمونة جامعة سراج العلوم السلفية تحية حارة في رحابها. خطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، آمين يا رب العالمين. يا طيور الأنس غني، يا طيور الأنس غني، أضرب الحفل بفني، واستهل النوم حمدا، واستهل النوم حمدا للإله الحق فردا. وصلاة تأتي بعده وسلاما للبشير من ضيوف قد أطلوا، من ضيوف قد أتلوا في سماء الحفل حلوا، أنجما زهرا تجلوا، بارك الباري الحضور. وأخيرا أدعو الله تعالى وأخير دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.